غوطة دمشق. الله أكبر عليك يا بشار، الله أكبر عليك. قنابل فراغية على العزل، الله أكبر عليك. غوطة دمشق مليحة. الله يهدك يا بشار، الله يسلمك. 19/12 الله يسلمك يا بشار. شو ذنب الأولاد والنسوان؟ شو ذنبهم؟ إن شاء الله تحترم أولادك يا بشار. شو ذنبهم؟ الله لا يوفقك. لك الله يهدك يا بشار. وينك؟ وين؟